السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم فيديو من مشتل جنة البصل. شوفوا ما شاء الله اليوم بس ظليات. شوف المطاط ما شاء الله، ارتفاع 2.5 متر ما شاء الله. شوفوا شوف السندانة ايش كبرها ما شاء الله. شوف هاي النخيل ما شاء الله، احجام كلش حلوة وكبار. طبعا هاي النباتات الظلية. شوف اللبلاب ما شاء الله، شوفوا شلون خشن الورقة ما شاء الله. شوفوا وهذا النوع الثاني ما شاء الله. طبعا هذا هو لونه هيك يصير ليموني على الاخضر، يعني فاتح، يسمونه الليموني. هذا عندك هذا حجم ثاني، شوفوا ما شاء الله. شو تريد موجود عندهم هنا. شوفوا ما شاء الله، شوفوا الحجم. طبعا هنا عندهم مطاط 3 ألوان او هيك، يعني هذا لون، شوفوا ما شاء الله. هذا اللون الثاني. عندهم هاي النوعيات يعني من المطاط هواي ما شاء الله. شجرة الماني، اليوغا، شو تريد موجود، كراتون، كل شي موجود عندهم. شوفوا ما شاء الله هنا السايكس، هاي النخيل السايكس موجود، بونساي. هذا العنكبوت اللون الاخضر، هذا مو هذاك المشطب. شوفوا هذا مشطب، وهذا النوع الثاني الاخضر ما شاء الله. كل شيء موجود عندهم، اذان الفيل، المباخية، كل شيء موجود عندهم هنا. كراتون هذا موجود، دراسينيا موجود، اليوغا موجودة، جلد النمر موجود. شوفوا ما شاء الله، أرالية، القفص الصدري، كل شيء موجود عندهم. عصاريات عندهم موجودة، عصا موسى موجود، كل شيء موجود. هذا العنكبوت، هذا وهذا اللون الأخضر. شوفوا ما شاء الله، هذا اللون الأخضر. مكحلة، ساق الوز، شوفوا ما شاء الله مكان حلو. هذا كلانشو، هاي عمة القاضي صبار، هاي صباريات، انواع الصباريات هنا عندهم. يا رب يعجبكم الفيديو، لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة. مشتل جنة البصرة، أول ما تنزل جسر الإيطالي قرب السيطرة. في أمان الله.